السلام عليكم الخوت الخواتات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله، وما ناقصكم حتى خير. شكرا لخوتي العزاز داخل المغرب وخارج المغرب. كما كتقول لكم اختكم فاطمه، كنشكركم من الطرف حتى للطرف. غادي نقول واحد ونقول واحد، كما قلت لكم اختكم فاطمة في الباديه، كنشكركم من الطرف حتى للطرف خوتي العزاز، وشكرا لكم بزاف بزاف، وتستحقوا صراحة الله هاد الفيديوهات الزوينين، هاد الخريجات الزوينين مع العائلة ديالي الصغيره، الفنون ديالي. تكونوا على خير وبخير، صحة جيدة، ونقول لكم تكونوا على خير وبخير. كنشكركم من خارج الوطن ومن داخل أرض الوطن. مجدة الصويرة، مجدة الصويرة، خليونا ديك ال like ديالكم. طنجه الكويره ومجده الصويره. الصويرة، وخليونا ديك ال like ديالكم، ديك البسيمات وديك الكومونتيرات زوينين. كملوا الفيديو من التالي، من الاول حتى التالي، ولا لا يخطيكم علينا. وشكرا لكم بزاف بزاف، وفين ما مشينا كنديكم معانا. آية ويوسف هما ماشيين، آية ورشيد من آية ويوسف، آية ويوسف رشيد، آية دوري دوري شوف دوري. آية شوف اللبسة اللي لابسة آية، الابيض وال rose يا لالا جاك زوين. يوسف، يوسف الاحمر. سيدي يوسف. قولوا لنا خوتي انا واش عجبتكم اللبسة ولا لا، قولوا لنا في الكومونتيرات. ماشيين صراحة الله وحلا واحد الإطلالة واعرة على البحر، وواحد سميتو، أنا نقلب كاميرا بتشوفوا. هانتوما كما كتشوفوا، صراحة الله يرحمهم. ها الاطلاله اللي قلت لكم على البحر، صراحة جاية زوينه، جايين تبحروا. المهم جايين غير ساريين. بحر زوين ديال هنا. بحر واعر. ما تهبطش يا يوسف. هذاك طاح من تما ولا ايه ولا يوسف. عجبك هاد البحر هذا؟ واه. عجبك هاد البحر هذا نجيو ليه؟ وراه تبحرنا هنا ديك المرة. لا. لا تبحرنا. بحر زوين هنايا ياك. امشي نجي غدا هنا. تبغي نجيو نعومو هنا؟ ايه خلاص. خلي بغيتي. شو لا كيف؟ صافي حصلتي يا يوسف؟ هي البطالة ديالك. ياه ياه يقلب الحجرة واش كتزعزع. سير. شوف آية مشات. والله إلا في الأول حصلتي. فيه البطاطا غير هكاك والو ساهلين، يقدرش. في غادي. والله لا برافو عليك يا ماما بالله. ها؟ ماما راكم قاعدين تما. ماما راكم قاعدين تما. قلت لكم راكم قاعدين. لا لا ما عرفتش شنو هي، شحوت ولا شنو هو هذاك الشيء. اش كيداير؟ اش كيبان؟ كياكل في داك البطيخ. واو. هذا داك او علمنا داك الحوت. واش داير بحال العقرب. شوف شوف. داك داير بحال الحوت ولا حوت هذاك ولا ما عرفت، داير بحال العقارب. دار ليا كاين هنا بزايد. شوف هاي باش ذاك الحوت يدير ليه؟ ما عرف. لا والله ما عرفت. يدير بحال العقارب. ايه شوف شمن الحوت هذاك راه تيخلع. يخرج من بحال مع داك الحجار. ها هو هنا. داك الطرف ديال البطيخ عليه جاي مجموع. خاف مني انا هذا. انا براسي كنخاف منه، داير بحال العقرب. غالي هذا. اه. هذا راه غالي. الله يبارك فيه، بحال ديك العقرب اللي طبعا. اه، سطعوه. شنو هو يوسف؟ شوف هذه ماشيه. يلا اي شويه اي. داك سلطعون هما كيقولوا له سلطعون. عرفت انايا شنو هو هذا؟ سلطعون كتقرص. قولوا لنا خوتي الا كنتو عارفين، قولوا لنا خوتي الا كنتو عارفينه في الكومنتيرات، قولوا لنا شنو سميتو. ان شاء الله. صراحه الله واحد الجرده هنايا جايه زوينه. ها هو يوسف آية ورشيد ماشيين. هاد المنزل واعر صراحه. فيها العاب ديال الدراري. يوسف وآية راهم مديين باباهم. ترى يوسف يلا نمشيو يلا نمشيو. يوسف كيعجبو الحال في هاد سميتها، كيخصو يديه يكري trottinette. ها داكشي علاش انا كنشوف قدي باباك. شنو بغيتي؟ كتعرف توربيه؟ هنا هو يوسف. هاد التروتينات هادو كبارين، تعرف لهادي تمشي بهادي الصوت تورب هذاك الموتور. علموه الهوايه باش تورب الموتور. راهم هذوك المواتر راهم فينا هما اللي لهيها، ماشي هذا. راهم بحال شنو انت؟ ها هما. كل اللعبة ديال مع الدرواية. هذا الفريق شنو هو؟ عمو. شوف ليه مرة يا هذاك تاع يوسف. مرة لهيك. عندك تدخل في هذا. برافو عليك يا يوسف، ما شاء الله عليك. عندك. ما شاء الله عليك، الله يحفظك يا ولدي. الدراري ما شاء الله صغارين حماقوا على هاد اللعاب هادو، وهو كيبغي هاد التروتينات هاني. عاجبو الحال. ما شاء الله عليك. آية جاية، آية جا الدور ديال آية. برافو عليك آية. عندك الله يسامح. جا الدور ديال آية. يوسف لعب ونزل.